عليكم السلام أحبتي. أهلا بكم في هذه الحلقة 176 من برنامج لحظات قرآنية، ونكمل فيها تندرنا على حديث عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، عضوا عليها بالنواجذ. نتوقف بقى يعني في هذه الحلقة مع سنة الخلفاء الراشدين. هو مبدئيا، هل النبي عليه السلام كان يعلم أنه سيأتي بعده خلفاء راشدون؟ النبي عليه السلام لم يكن يعلم الغيب. وفي الآية 9 من سورة الأحقاف يعني قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم، بل كان إلى جانبه منافقون مرضوا على النفاق لم يكن يعلمون، ومن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم. إذن هو لا يعلم الغيب، فكيف يعني يخبر عن أمر مستقبلي حدث بعد موته؟ يعني هل كان هو موجود بقى بعد لما مات كان موجود بقى في بيعة السقيفة بقى وشاف الناس اختاروا مين إلى آخره؟ طبعا لا. فهو لا يعلم الغيب، بالتالي الحديث سنة الخلفاء الراشدين من بعد ده حديث هلس وكذب. ده أكتر من كده، إن مصطلح الخلفاء الراشدين ده هذا لم يعرف إلا في العصر العباسي الثاني، وقد أطلقه يعني الجماعة بتوع الحديث والجماعة بتوع التاريخ في محاولة للتفريق بين الخلفاء الأوائل اللي هم من قريش، يعني أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، ومن جاء معهم من أسرات حاكمة توارثت الملك والخلافة، الأمويين العباسيين والفاطميين إلى آخره. فالفارق بقى قال لك ده كان فيه يعني في شورى، يعني على حسب كلامهم، وابو بكر ابنه مش اترشح بعده، او وعمر ابنه ما بقاش بعده، وعثمان وعلي الى اخره. اذا دول بقى مختلفين عن بقى الجماعه الامويين اللي هم توارثوا الحكم او سموهم الملك العضوض، ونفس الحكايه مع العباسيين. فسموا بقى للتفرقه بين دول ودول، سموا الاول الاربعه الاولين الخلفاء الراشدين، والتانيين بقى الخلفاء الامويين العباسيين الى اخره. اذا مصطلح الخلفاء الراشدين لم يعرف الا في وقت يعني صياغه هذا الحديث الكاذب. وبالتالي طبعا انت ازاي بقى تقول النبي قال عليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين من بعدي؟ طبعا اطلاقا هذا كذب هائل. بعد كده، طيب هل الخلفاء الراشدين دول كانت لهم سنه؟ يعني ابو بكر كده قعد وراح كاتب بقى السنه بتاعته، وجي بعد كده عمر راح جاي وكاتب السنه بتاعته، وجيش الاخ عثمان راح كاتب السنه بتاعته، والاستاذ علي بن ابي طالب كاتب السنه بتاعته؟ لم يحدث. واحد يقول لك لا، هم مش كتبوا، لا هو السنه يعني طريقتهم في الحكم. اقول له اهلا وسهلا. هم الجماعه دول عملوا ايه في الحكم؟ دول ارتكبوا اكبر كفر، وهو ما يسمى بالفتوحات. هم غزوا بلادا وقهروها واستعمروها واحتلوها وسلبوا اموالها وانتهكوا حرمات بناتها واسترقوا اولادهم وفرضوا عليهم الجزيه، وقالوا ان هذا هو الاسلام. هو نفس ما فعله هتلر وما فعله من سبق هتلر وفعله نابليون الى اخره، لكن دول اسوا لانهم رفعوا الاسلام وطبقوا شيئا يناقض الاسلام ونسبوا ذلك الله سبحانه وتعالى. فادي بقى اذا كانت السنه العمليه هم اللي عملوه دول، يبقى نهارهم اسود. وبين بعد كده جم اختلفوا مع بعض بسبب ان عثمان كان فاسدا وثار عليه الجماعه الجماعه الاعراب وقتلوه، وبقت فتنه كبرى واقتتلوا فيهم بينهم. فقال السنه لو كانت السنه العمليه هي العمل، فعملهم اسود من الفتوحات الى الفتنه الكبرى. لو كانت السنه اللي هم بيكتبوها ما حدش منهم كتب حاجه، اذا بقى حكايه سنه الخلفاء الراشدين دي ازاي بقى؟ ده كلام فارغ. وبعدين حاجه تانية، لم يحدث تدوين في عصر الخلفاء الراشدين على الإطلاق، ولم يحدث التدوين إلا مع بدايات العصر العباسي الأول، يعني كتاب الموطأ وكتاب السيرة بتاعت ابن إسحاق، دي أول ما كتب. الجماعة
يعني حتى لما جم رووا عن مين؟ يعني رووا عن العيال اللي هم شافوا النبي. يعني ابن عباس شاف النبي وهو عنده 10 11 سنة مرة أو اتنين. أبو هريرة عاش مع النبي سنة ونص أو بتاع. عيال. مالك بن أنس اللي هو كان عامل إصداع أنه كان خادم النبي، وكان خادم في آخر عمره للحجاج بن يوسف. كل ناس يعني نسبوا لبعض الصحابة كلاما، وبعد كده دون في العصر العباسي. ده لا يقال عن ده أن سنة الخلفاء الراشدين على الإطلاق. إذن كلمة بقى عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين ده يعتبر يعني كذب هائل. أهلا بكم محبتي في برنامجنا لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقعنا أهل القرآن في الكثير مما تسألون عنه. ولا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.